صباح الخير عليكم يا الشعب الجزائري. Voilà، هذه هي اليزي. على بالكم بلي اليزي بترول غاز بالحساب بالحساب. بصح شوفوا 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 كي قلبوها، شوفوا كي قلبوها، شوفوا الشعب الجزائري وراه ساكن يا اليزي. شوفوا الشعب الجزائري وراه ساكن. كي قلت لكم باللي 100% من الغاز طبيعي من الاليزي راه اسبانيا، طاليان وفرنسا، ما امنتوني. شوفوا ال résultat، الجزائر عندها 0%. شوفوا ال résultat. صحيح. يعطيك الصحة. انا معكم. الله بارك الله فيكم. انا d'origine مستغانم، بصح عايش هنا. اه، خير الناس، يعطيكم الصحة. كيف الشعب مسكين راه ساكن كيف؟ راك تشوف يا خويا، كاين ما اكثر، كاين ما اكثر من هاد الحوايج، وراك تشوف يا خويا، شوف شوف المعيشة كيفاش راهي تمشي هنا. Mais c'est grave، c'est grave. Message كي شغل اه Mais كارثة. باش يوصل ال message en direct. كارثة. الناس عايشه، شوف. هادو بغاو يستعمروا الشعب الجزائري complet ولا كيف؟ Normalement في ولاية كيما هذه كاع ما تلقاش الفوضى هذه والحوايج هذه. هادو ما يخافوش. هادو ما وين تروح تلقاهم هاد الحوايج بصح. يعني نشوف كاع اليزي نص من النهار كيما هاك. يعطيك الصحة، كيما هاد الجهة اللي جيتوا منها كامل راك شفتها كيفاش دايرة. بصح كارثة يا خويا، راك تشوف، صور قدامك. اروح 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 خويا العزيز، اروح. هذه هي. هذا مصالح جامعي خونا العزيز، خونا المختار. هذه هي. يعطيك الصحة. وكيفاه الغاز البترول بلا حساب؟ غاز البترول وكلش كاين، وبصح راك تشوف. يا راه مسامحين في الشعب كيما هاك. والله غير راه ما يلحقنا والو. هاي نشوف، رانا نشوفوا بعينينا. هذه هي. Catastrophe. شوف، catastrophe كيما قلت. Catastrophe يا خويا. لو نبقاو كيما هاك ولا كيفاه؟ ياك. تشوف اخويا. نبقاو كيما الى متى 2019 ها؟ Catastrophe. معليش، الطابع الريفي كاين وين تروح، بصح مش بهذه الصفة، يعني راه يغلب، راه غالب الطابع الريفي ياسر في Catastrophe. راك تشوف يا خويا، معليش. ها شوفوا شوفوا الشعب الجزائري، ما تقولوا بلي نكاز راه يكذب عليكم، مانيش نكذب عليكم، راه كلشي راه باين. 100% من الغاز طبيعي من ولاية اليزي ماهوش تاع البلاد، 52.5% شركة.